تلعب قدام الملعب التونسي في باردو. الملعب التونسي بصراحة فريق محترم ومحترم برشا، معناتها effectif très riche، les choix معناتها موجودين على جميع الانواع، معناتها des joueurs de calibre، des joueurs de valeur، des moyens techniques ما شاء الله. mais ça n'empêche كنت تنجم تربح. صحيح الفرص كانت الملعب التونسي، domination كانت الملعب التونسي، mais كنا نلعب à l'extérieur، كنا واقفين، سجلنا هدف، كملنا الشوط الاول فايزين 1-0. بعد تشوف وقت اللي تعمل des fautes sur des balles arrêtées ما تنجمش تطمع باش تربح à l'extérieur، surtout قدام جمعيات معناتها كي في ال valeur نتاع الملعب التونسي. عندنا مشكل في les balles arrêtées، قاعدين نقبلوا sur des balles arrêtées، sur action de jeu ما نقبلوش. عدلنا، c'est bien، réaction خارقة العادة من اللاعبيه، رجعوا معناتها باش عدلنا، وكانت عندنا كورتين معناتها كنا نجموا نسجلوا هدف اخر. اجمالا المباراة معناتها rythme باهي، زوج جمعيات عملوا effort كبير فوق ال terrain، domination كانت للستاد OK، mais sur le plan tactique on était bien organisé، seulement les balles arrêtées هما اللي كانوا معناتها défaillance بالنسبة لنا احنا اليوم. vu l'équitable، vu l'effort اللي عملناه نجم نكون راضي معناتها ب un point. coach بعد في رادس، اليوم درسه يعمل nul في باردو مع البقلاوه، هل اليوم confirmation ماهيش l'équipe اللي سهلة باش تربح؟ لا مش سهله، راهو واش نقول لك، معناتها برشا ناس، انا قاعد نشوف، قاعد ثم ناس يقولوا قوافل ضعيفة وثم ناس تقول ما اكثرش من اللي تعمل nul ضد Club Africain معناتها في رادس، تعمل nul ضد ستاد في باردو، match l'Étoile. راهو واش نقول لك، معناتها parmi في الثلاثة ماتشات هذوما اكثر ماتش لعبنا فيه كورة وشدينا فيه كورة match l'Étoile. قعدت عندنا مشكل في les fautes en défense، نعملوا فيها غلط sur des balles arrêtées، لازم نصلحوها. à part ça vu l'équipe طالعه، معناتها قاعدين نعملوا في groupe جديده، راهو ما نجموش نطلبوا اكثر. معناتها ان شاء الله ماشيين في السكة الصحيحه، فما ملاعبيه باش يدخلوا، ثقة اكثر ل l'équipe. bon ماهيش l'équipe اللي facile à battre قوافل قفصه، بالعكس. وانا ديما match l'Étoile نقول un accident de parcours، malgré معناتها اكثر ماتش عملنا فيه فرص. ماتش اليوم ماتش صعيب، برافو الاولاد، يعطيهم الصحة ما قصروش. un point نجموا ورانا معناتها في وضعيتنا احنا، un point تعاوننا برشا، un point نبنيو عليها sur le moral. مازال championnat، مازال فما برشا ماتشوات اللي احنا normalement ماتشوات اللي ما نقولش ساهلين، ما نقول في المستوى اللي نجموا نعملوا فيه volume de jeu، مازالوا ما جاوش، تو باش نبداو فيهم. عملنا ثلاثة ماتشات راهو من الوزن الثقيل، نلعب Club Africain في تونس، تلعب l'Étoile، بعدين تلعب الملعب التونسي في تونس، معناتها c'est un peu trop pour معناتها une équipe اللي مازالت صاعده جديده، مازالت تلوج في l'effectif en place.